تاريخي عرفني ديني، فازداد طموحي ويقيني، وتنامى في قلبي حب، وتسامت في النفس شجوني. علمني التاريخ مضائي، علمني التاريخ إبائي، علمني أن أرفض ظلما، أن أجعل في الله رجائي. تاريخي عرفني ديني، فازداد طموحي ويقيني، وتنامى في قلبي حب، وتسامت في النفس شجوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا مرة أخرى مع علمني التاريخ. هذه الحلقات التي نحاول أن نعكس فيها دروس التاريخ على واقعنا اليوم، وكثير من الدروس تلتقون بها ما بين السطور في أحداث عظيمة حدثت في تاريخنا الإسلامي. في بداية هذه الحلقات وما زلت معكم مع سقوط الأندلس، هذا التاريخ العجيب الذي هو يحاكي واقعنا بل أسوأ من واقعنا اليوم. وحرصت على أن أبدأ بهذا لأن فيه من الدروس والعبر وانعكاس على الواقع ما لم أره في أي جزء من تاريخ الإسلام في أي وقت آخر. وحدثتكم أن هدفي ليس القصة، وإنما هدفي أن نستخرج قواعد عامة، قوانين عامة. وقلت لكم يا ليت تتابعوا معي بأوراق وأقلام، سأذكر وأنا أتحدث بعض العوائق الرئيسية وبعض النقاط الرئيسية التي تكون سببا للنصر، أسباب النصر وعوائق النصر، 6 هنا و6 هنا، يا ريت أن تتابعوها معنا. وحدثتكم عن تسلسل سقوط الأندلس، ورأينا كيف أن عائلة ابن الأحمر التي حكمت غرناطة كانت هي السبب الرئيسي في سقوط الأندلس. سبحان الله، عائلة كل من يأتي فيها خائن، واحد وراء الثاني، كل واحد همه فقط أن يحافظ على ملكه ولو استعان بالنصارى ضد المسلمين. بل جاوزوا الأمر، بينما كانوا يستعينون بأهل المغرب لينصروهم ويحموهم مرة تلو المرة تلو المرة، رأينا كيف قام ثالثهم بأن عمل ثورات داخل المغرب، يتحرك ضد المغرب الآن بدل ما يتحرك ضد مملكة النصارى قشتالة في شمال الأندلس. فانقطع الآن النصر الذي كان يأتي ويستورد ويعتمد عليه سنوات طويلة من بلاد المغرب، انقطع عن شعب وحكام غرناطة الذين كانوا قد ألفوه وتعودوا عليه. الآن تركوا لحالهم وشأنهم بعدما خانوا المسلمين وخانوا أهل المغرب. طيلة ما يقرب من 200 سنة، منذ سنة 709 هجرية 1309 ميلادية وحتى سنة 797 هجرية 1492 ميلادية، ظل الحال كما هو عليه في بلاد غرناطة. معاهدات متتالية من أبناء الأحمر وملوك غرناطة مع ملك قشتالة، تسليم، جزية، خزي، عار، سنوات طويلة، لكنها سبحان الله لم تسقط. ما السر في عدم سقوط غرناطة واستمرارها 200 سنة رغم أن الآن ما في عون من المغرب الذي كان سببا لحمايتها كل هذه السنين؟ أحدثكم عن السر في صمود غرناطة بعد الفاصل إن شاء الله. أهلا بكم مرة أخرى مع علمني التاريخ. تسلسلت بنا أحداث سقوط الأندلس حتى وصلنا إلى الفترة التي انقطع فيها العون من المغرب العربي. كانت الأندلس دائما يحميها المغرب العربي، المرابطون، الموحدون، بنو مرين، لكن بعد الخيانات المتكررة التي قام بها بنو الأحمر انقطعت الصلة مع المغرب العربي. ومع ذلك صمدت غرناطة، صمدت أكثر من 200 سنة. لماذا؟ كان السر في ذلك والسبب الرئيسي والذي من أجله حفظت هذه البلاد وهي من غير مدد ولا عون من قبل بلاد المغرب كما كان سابقا،
السبب ليس داخلي، وإنما هو وجود خلاف كبير وصراع طويل دار بين مملكة غرناطة ومملكة أراغون، مملكتان نصرانيتان في الشمال. هذا التصارع الذي حدث بين القوى العظمى كما يقولون هو الذي جعل هذه الدويلات الصغيرة تصمد كما هو حال اليوم. كثير من الدويلات الصغيرة سبب وجودها صمودها هو التوازنات الدولية كما يقولون. فإذا صمود غرناطة لم يكن بسبب قوة غرناطة نفسها، وإنما بسبب اختلاف أعدائهم بينهم، اختلاف القوى العظمى كما يقولون بينها. في هذه الظروف وحتى مع هذه الأيام العصيبة والانشغال استطاعت أن تسير في الأندلس في الموكب الحضاري. أنا أريد أن أنبه هنا إلى أمر: أحيانا السياسة تنهار، أحيانا الواقع العربي سيء جدا، لكن مع ذلك تحدث نهضة شعبية، فكر، صحوة إسلامية، غيرها يحدث هذا. فليس دوما أن يكون مسيرة الخط الحضاري والخط السياسي مع بعض، في كثير من الأحيان يسيرون مع بعض. في أوقات الاستقرار والقوة تنتعش الحضارة، وفي أوقات الضعف تنهار الحضارة والإضافات الحضارية، لكن ليس دوما. وهنا يأتي استثناء في مملكة غرناطة، واقع سياسي سيء جدا خياني، لكن مع ذلك استطاعت الأندلس أن تسير في موكب الحضارة على قدر ما أوتي طبعا من إمكانيات، وقدمت ألوانا عديدة من الإنجازات، مما يدل على حيوية هذه الأمة المسلمة واستعدادها للعمل والإنتاج. الشعوب أحيانا لا تتأثر بسياسات حكامها ولا تتأثر بهذا الضعف العام. المفكرين المصلحين يبقون ما يستطيعوا يغيروا السياسة، لكن يغيروا الفكر ويغيروا الإنتاج بقدر ما لديهم من معاني الإسلام ومدى عمق العقيدة ورسوخها في نفوسهم. أعطي بعض الأمثلة في العلوم المتعددة والحقول المختلفة. مثلا في التأليف، المؤلفات الكثيرة والإنتاج الضخم قدمت في غرناطة في هذه الفترة، وتم الاحتفاظ بما خطته يد العلماء والذين سبقوا وانتفعت به وأضافت عليه. أنشئت المدارس، معاهد العلم بأموال الوقف بشكل رئيسي وليس أموال الدولة، وتوفرت طبعا الاختراعات. يعني من أمثال الأمور التي حدثت في تلك الفترة في غرناطة، هذه الدويلة الصغيرة التي كادت أن تنهار، المدافع التي ترمي نوع من المحروقات. أيضا استطاعوا أن يحولوا البارود إلى طاقة قاذفة، منها انتقلت إلى أوروبا. يعني البارود احنا الذي بدأنا به، طبعا قبلنا الصينيين لكن المسلمين طوروه. ولم يزل متحف مدريد الحربي لا يزال يحتفظ حاليا في البنادق التي استعملها المسلمون في دفاعهم عن غرناطة. أما في الصناعات فقد ازدهرت أنواع كثيرة. كانت هناك صناعة السفن بالذات طبعا لأنها دولة بحرية، وصناعة الأنسجة والورق والفخار المذهب، وكذلك برزت الزراعة ووسائل الري والعناية بها وأنواع المزروعات. طبعا كانوا مترفين مهتمين بالحدائق والجنان. طبعا وأضيف إلى هذا الجانب العمراني المتمثل في المباني المختلفة. طبعا اهتموا بالمساجد والقصور والدور والقناطر. طبعا قصر الحمراء الذي ما زال باقيا اليوم مزينا بنقوش تدل على يعني قدرة فنية ماهرة رائعة، لكنه أسرف فيه إلى درجة أن ضيعوا الدولة. أضيف إلى هذا المباني الحربية المتعددة، وطبعا من الناحية الإدارية التنظيمات المختلفة في المجتمع والدولة كان لها أهميتها، حتى صارت غرناطة في وقتها من أجمل مدن العالم بشوارعها، ميادينها، حدائقها، مبانيها، مرافقها المتنوعة، قناطرها. كانت عدد سكان غرناطة وصل إلى 1,000,000 إنسان، وظهرت طبعا آثارها على البلاد الأوروبية في كثير من المسائل المادية والمعنوية. فانتفعت أوروبا بالفروسية التي كانت طبعا لها حفلات رائعة متقنة منظمة، وطبعا ألوان من الضروب البراعة والرشاقة في الخيول، ولهم أعراف ونظام. فهكذا كانت غرناطة قبل سقوطها، واستمر